السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوان، الأخوات جميعا. كما كتلاحظوا هنايا عندنا في التليفونات ديالنا، الأغلبية التليفونات الجداد فيهم هاد الخاصية اللي هي تنبيهات الطوارئ اللاسلكية. ولكن احنا في المغرب مازال ما مفعلاش عندنا هاد الخاصية. اكيد انا كنقول اكيد انا ما مفعلاش. لو انها مفعله صراحة كانت غادي تعاون بزاف بزاف بزاف، لانها غتنفع في الكوارث الطبيعية بحال الفيضانات، بحال الحرائق، بحال ممكن ربما حتى الزلازل وبزاف ديال الكوارث اللي ممكن يوقعوا والحالات الخطيرة اللي يقدروا هذا يوقعوا وتنفع هذه الخاصية هذه الا كانت مفعله عندنا في البلاد. ولكن للاسف ومع كامل الاسف حنا ما غاديش نحلموا، كنظن ما غاديش نحلموا في هذه البلاد هذه، لا في هذا القرن ولا القرن الجاي، ان هذه الخاصية انها غادي تتفعل، في حين انها مفعله في بزاف ديال الدول المتقدمة. على سبيل المثال نقولوا امريكا لا عندهم هذه الخاصية هذه مفعله، لان غير كتوقع لا قدر الله فيضانات ولا شي حرائق، المهم ولا شي حاجة شي خطورة، كتلقى التليفونات ديالهم بالنسبة للناس اللي مفعلين الخاصية في تليفوناتهم كتلقاهم كيغوتوا، كيصونيو ولو ان يكونوا مطفيين، حتى ولو انهم يكونوا مطفيين كتلقاهم كيصونيو. ولكن حنا كما قلت في المغرب راه ما كنظنش حنا اننا غادي نحلموا بهذه الخاصية انها تفعل في هذا القرن ولا القرن الجاي، لان حنا مازال كنتقاتلوا يا رب يا رب يا ربي يوصلوا غير القرى والاماكن النائية، يوصلوا لهم غا الطريق، ويقربوا لهم المستشفيات، ويقربوا لهم المدارس، ويديروا لهم الضوء، وعلى الاقل يقدروا غير يوصلوا لهم، يوصل لهم transport باش يوصل لهم ما ياكلوا. صراحة مسالة كتدمي القلب. حنايا الا كنا في وسط البلاد باقيين كنعانيو من مشاكل مع السبيطارات ومع التعليم، وعاد اش غنقولوا حنايا على الناس، على القرى والاماكن النائية. وبالتالي كما قلت ما غاديش نحلموا ان هذه الخاصية غادي تتفعل في هذا القرن او القرن الجاي. والله يدير تاول الخير لبلادنا، الله يسهل لينا على شي مسؤولين اللي يكونوا كيخافوا الله ويديروا يدهم في يد سيدنا اللي كيدير المستحيل باش يزيد بالبلاد للقدام، ولكن للاسف كيلقى غير اليدين اللي كتخونوا للاسف ومع كامل الاسف. بهذا الفيديو غنقول لكم تقبلوا مروري، وشكرا لكل واحد غادي يدير واحد التعليق على هذا الفيديو هذا ويقول الرأي ديالو، وشكرا للجميع. تحياتي، والله يحفظ بلادنا ويحفظ سيدنا من كل شر ومن كل آفة ومن أي حاجة ممكن تضر بينا بالمغاربة بصفة عامة. تحياتي للجميع.